السلام عليكم، الشوبير دي زاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. نترحموا قبل الحصة تاعنا، نترحموا على شهداء تاع واجب الوطني الجزائري، وبنيك نرحبوا بالناس les abonnés جدد ونقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد، والناس حبابنا لهم معنا منهم خونا ولاد خونا عبد القادر كادر تاعنا فؤاد وزين الدين، وفانيك نهدوها الناس بالعباس خواله هذو. نقول لكم مرحبا بكم. اليوم جينا نتكلموا على كما يقول لك نتكلموا على التربص اللي غادي يديره ماجر ضد السعودية، تاع التربص تاع المحليين اللي غادي يلعبوا ضد السعودية، اللي غادي نلعبوا le 9 ان شاء الله بربي في اسبانيا ضد السعودية. وهذا الاستدعاء تاع اللاعبين اللي ماجر حطم كل الارقام القياسية، شهر 35 يوم قبل التربص اعلن على القائمة هذه اللي ما كاش كاع. normalement هي تتبقى له سيمانه يشوف les blessés، les joueurs اللي بانو، كون ما كانش داير القائمة كان يعيط باللحول تاعنا، كان غادي يعيط باللحول لل milieu terrain. JSK استعمر، هو اللي استعمر JSK في ال milieu terrain، باللحول هو اللي استعمرهم وسنا بركا deux buts. لعب احسن لعاب، احسن لعاب normalement يعيط له، بصح شتي كان داير القائمة في 35 يوم، الشهر و5 ايام كان داير القائمة، وهي normalement تبقى له 5 ايام 6 ايام يعلن على القائمة، بان له joueur كان غادي يجيبه. شو وين وصلنا وشو وين كيما يقول لك ماجر راه كل خطره يهرب ب l'équipe nationale ويدعى باللي l'équipe nationale يلعب بها في كل مكان. لا، راك تهرب انت كون صرت في الساجوي ما تخرجش، صرت شعب ناس فايقين حتى في عنابه والناس فايقين فانيك ماجر. ما تقولش باللي عنابه ما يبغوش l'équipe nationale، والله لا احسن مناصرين اللي عمرهم لا صفروا على الفريق الوطني الجزائري على ال drapeau، عمرهم لا صفروا على ال drapeau ولا في عنابه، والله العظيم عمر. خلينا من بليده، بليده ما نهضروش عليها، بليده تاع الفريق الوطني الجزائري، بليده normalement الفريق تاعهم ما يحوزوا، normalement نعطيهم الفريق الوطني بليده تشاكر فريق وطني، المناصرين رقم واحد تاع الفريق الوطني. بصح فانيك في عنابه jamais de la vie سمعت تصفار على l'équipe nationale. على ذيك حنايا ماجر راه يهرب من بلاد لبلاد، وشوف هذه الخطرة كيما راهش مهيئ روحو. normalement مقابله وديه تاع محليين normalement يلعبوا هنا في الجزائر، ولا بوحنيكه ولا الخدامة ولا المقايسه للسعودية قال لهم لا ما نلعبوش. هذه هي كيما هاك، هذه هي اليوم فانيك ماجر اختيار احسن حارس في العالم. تاع نهار اللي قلت لهم احسن حارس في العالم، ومن بعد قلت لهم احسن حارس في افريقيا، ومن بعد ضرب احسن حارس في الجزائر. وشنا اليوم الغلطة كي دايرة تاعه، احسن حارس تاعك كي داير، شتاه ولا ما شتاهش؟ احسن حارس والله العظيم gardien تاع minimes والله ما يدير ديك الغلطة. راه في سيمانه ها غادي نقدم الخبرة تاعي، ها غادي نربح بالخبرة تاعي، ها غادي من هاي ها الخبرة تاعك، ها صدقت بنت، ها الخبرة تاعك، ها ماجر، ها انت كي داير بالكلام. شنا بالكلام الله غالب، بالكلام الله غالب، مسكين كبر راه ثقيل منا طف، ماشي كبر ولا راه ثقيل بالكلام، ça y est بالكلام فريق الوقت. ولا بيجيبو فاني كيدير l'ambiance، شابه يجيبه يدير كيما شابه يدير، يقلز ولا يرقص، شابه يديره. كي نتوما مخلين كيما تاع مارسي الجزائري، داك تاع مارسي مش هذاك ما تنجمش دير به مشروع، وبو خنشوش بيدير به مشروع كبير، بيتبني به مشروع كبير. هذا هو الفريق الوطني تاعكم، هذا هو اللي تبنوا في بيت تخدموا الرياضة الجزائرية كيما بتخدموا الرياضة الجزائرية. قولوا لنا ما جروش لنا اليوم زاتشي في عنابه ومنا وما شنو يديروا ما شنو، ما تصور واحد التصاوير متصورين تما فريق هذه اتحادية تاع ال souvenir. شنا حنايا مدان وين ما يروح يتصور، حتى الناس قالوا له حبس زاتشي دروك راه وين ما يروح يتصور في عنابه متصورين منا. إيه وين راكم رايحين؟ وين راكم رايحين؟ وين؟ امنت روحك، زدتي باللي نتايا خدمتو الناس فوطات عليك، امنت، راك مامن بروحك، ها ما غاديش تروح بعيد. انا واحد من الناس والله العظيم، والله العظيم راني باغيها من قلب، باغي لاعب محترف ما يجيش نهار البرتغال، ما يجوش qualification تاع Coupe d'Afrique، ما يجوش. شوفوا ونعيطوا لبالشيخ، روح تشوف بالشيخ وحنيك، روح خرجونا 14 joueurs اللي كنتو تهضروا عليها، surtout بالشيخ خرج لنا 14 joueurs اللي كنت تهضر عليها. وين راهي 14 joueurs اللي يلعبوا top niveau، يلعبوا خير من طايدر ومن طالب وخير من ابراهيمي وخير من فويغولي؟ اياطيني انا والله العظيم من الناس المناصرين باش ما يجوش لاعبين محترفين. ونشوفوا نعطوكم غير عام qualification واحدة برك، نعطوكم ماتش واحد، خاطر غادي تروح 24، نعطوكم deux matchs، والله ما تفوت، والله ما تربح، خاصة بالمحليين والله ما تربحها. افريقيا الوسطى لعبت لها محرز ولعبت لها ابراهيمي، عيب. افريقيا الوسطى خفت انت منها، تحوس على الربح، الربح يدرقوا العيوب تاوعك مع من؟ مع فرق ضعيفة كيما اليوم شنا المولوديه مع الدفاع حساني ولا مع هذيك تاع المروك هذه، شنا مقابله كي دايره. هذو هما اللاعبين اللي سوناطراك تخلصهم، هذو هما اللاعبين. وراكم رايحين؟ هذه هي بالشيخ تدي 35 مليون، رئيس انت، président تاع لجان، مكاش catégorie. بالشيخ وين راك قاضب؟ مكاش واحد qualifié finale، مكاش. هي انت كي تعرف les jeunes عندك مليح ال finale Coupe d'Algérie هي اللي تعطيك المعايير. بارادو مكاش، بارادو ما تكونش. انا نقول لكم، كي نقول لكم بارادو ما تكونش، بارادو ماهيش مكونة، ما تكونش لاعبين. بارادو كيما هاد الخطره، ثلاثة تاع من لازم تاع U17 راح جابهم ذراع ويقولوا باللي تلعبوا في l'équipe، بيت تلعب في تاع les jeunes. شوف شوف، والله العظيم ما كان لا تكوين، ما كان لا تطوير كرة قدم لا والو. والله والله ما كان كاع، ما كاش فريق. قال لك نفرضوا على الفرق، انت بارادو فرض على روحك تكون، ما تكونش. نتايا انت كي تقول بلي عطال، عطال ماهوش تاعك، عطال تاع JSK. بزاف بزاف جواره اليوم يلعبوا في بارادو ماهمش تاع بارادو، ما كونوهمش من الصغر، ماهمش ولاد بارادو. بارادو كي تجي رايح بارادو الطريق باش يصلح l'école تاعه. نقول لك راني نخدم في اللعبه، خدم الطريق وخدم البلاكه تاعك شابه، خدم شابه باش تخدم، باش تقول نخدم لعابه. وزيد ثاني نقول لك انت بارادو راهي كيما بكري، واحد الفريق يقول لك باش تلعب في l'équipe nationale روح تلعب في ديك الفريق ونطردقوها. باش تلعب في l'équipe nationale العب في l'USMA ولا l'MCA ولا JSK، تلعب في التسعينات، واحد الفتره تاع ماجر وكلش، اللي قلبها ماجر في التسعينات كلش. واحد الفترة هادو لازم تقلبها فماك، لازم تروح لهادو الفرق. دروك les jeunes تاع U17 U18 هادو مساكين وكلش، زاتشي كيدير لهم مع والديهم، يعيط اروح ولدك غادي يلعبها في l'équipe nationale، بصح يروح يسني في خاطش علاه ماشي محصنين، ما عندهمش les contrats وكلش، ماشي محصنين. اما لا، ضرب بارادو كي يعجبه joueur في الثورة تاع les jeunes يروح يجيبه، عجبوه ثلاثة تاع l'ASM داهم، قال لهم تلعبوا في l'équipe nationale، لعب في بارادو تلعب في l'équipe nationale. les joueurs يديروا مساكن، يروحوا يلعبوا، واش بيديروا؟ ها راهي معطيه البارادو، واش بغيتي؟ ها يروح يلعب في بارادو باش يلعب في l'équipe nationale. ها راهي كيما هكا في l'ASM، يدي من l'ASM، يدي من يدي شيكور. بارادو رئيس اتحادية شيكور، كي تبان له joueur يجيبه، يعيطوا له، كاين واحد الشياته يعيطوا الو كاين joueur، يروح يطيح عليه يجيبه، مكاش يجيبه باش يلعب في l'équipe nationale. ما يجيش يلعب في بارادو ال carrière راح، لا كاش يروح يخرج يلعب في تونس ولا يلعب باش ينجح. باش نقول لكم حقره normal، حقره sans pitié خويا. ومين يبغي يبيع لك، يبيع لك joueur normal، يبيع باع بزاف، باع بزاف، باع بزاف جواره الفرق، بايع لهم وداي دراهم كبار، داي دراهم كبار، بايع لهم وداي دراهم كبار. حنا هادو الناس التربص، حنا نعاودو نولو التربص تاع ماجر، تربص اللي غادي يلعب في تونس، لاعبين محليين. نشوفوا مستوى تاع اللاعبين المحليين. نتمناو ان شاء الله بربي السعودية تلعب بكل قوة ان شاء الله، ونشوفوا نجيجو هذا ماجر اللي راه يجري مور بن ناصر باه يروح يجيبه. الو، عيط لبن ناصر، عيط، الو، قول لهم نتوما اللي عديتو ال championnat، انا مش خاص كيما ديرها لهم، دير ماك الو، عيط، قول الو، عيط لبن ناصر، عيط لهم كاع يجوا يعاونوك contre الاخرى. ماشي قلت بلي كاين من بكري، انت تهدر تقول بلي كاين لعابه محليين عندنا، وديك العجوزة ملي مقابلاتك تقول لك كاين les pattes. نتايا سقم غير لامسيه، خاطر علاه طردت كاع ولاد، طردت اللعابه الملاح تاع لامسيه وروحت جبت تاع ولاد المعارف. نتايا كي تقلب joueur دلو هاك، باباك شي يخدم وامك شي تخدم، الا شفتهم يعاونوك في l'affaire تاعك تخليه، ما شفتهم يعاونوكش طرد. انت هو اللي راك مخسر لامسيه، وانا نقولها لكم ونعاودها لكم ونقولها لكم ونعاودها لكم يا انصار لامسيه، مادام ذاك البنادم كاين، ذاك الصنم كاين، سمحوا لي، ماشي نكرهكم، سمحوا لي، ما الجليد، سقسوا على الجليد، الجليد حاجة ما يجيبهاش. بحال تكون جاية كي طيح ليها الجليد حاجة ما تجيش، كلشي ينحرق. هذاك الجليد راه عندكم في مكتومه، لازم تقيسوا ذاك الجليد باش تنجحوا. هذه هي تاع الجزائر. صحيتو.